إذا أعزائي المشاهدين وصلنا الآن لمرحلة جديدة بالوايب أوت، المرحلة اسمها الكاسح. وصعب معانا لهذه المرحلة 12، يعني هم 5 و5 و2، 12 مشترك. انت بتقدم درس رياضة، احنا بنقدم برنامج. هم وصلنا لمرحلة الكاسح اللي تأهل ليها محمد ورضوان، وايضا معانا عماد، ومعنا خليفة من السعودية من بلد محمد، ورعد، عنا ريتا، جاد من لبنان، وعنا ماجد، شوفوا الإصرار على وشه، وشربل، وعنا محمد، احمد، واخر متسابقات فاطمه. وزي ما اتعودتم في مرحله الكاسح القاعده هي زي ما هي، لكن اللي بيميزها النهارده ان الكاسح يعني عباره عن ما تقول له بسموه كراشر. يعني ذراع، هي الكاسح هو ذراع واحد، بعدين صاروا ذراعين، مياه غازيه. كراشر دي مش عارف ليه كراشر. واحنا مشان نسهلها على المشتركين شايفينه وراه عم بلف، هم ذراعين بيصيروا يمشوا بسرعه اكثر، والتحتاني بيطلع شوي لفوق، التحتاني يطلع شويه لفوق. يتعب علشان طبعا بنسهلها زي ما مصطفى نظري بنسهلها على المشتركين. 12 مشترك طبعا واقفين على عواميد، اول 5 بيوقعوا بالسلامة. والسبعه الباقيين اخر واحد فيهم بيقع هو اللي بيتاهل الى مرحله الوايب اوت زون مباشره. فخلينا نشوف مع بعض مين المشترك اللي هيتاهل وايب اوت زون، ومين الست مشتركين اللي هيخشوا على المرحله الثالثه ومرحلة السويبر. أيها المصطفى الأغا، مساء الخير. يا مساء الفل ومساء الكاسحات بدون ألغام. بدون ألغام. شايف رعب، شايف طبعا في عنا 10 شباب وبنتين. وي كان دو ات، هو ده الشعار اللي بينادوا بيه، هو ده الشعار إن شاء الله. طبعا اللي حيبقى منهم حينتقل للمرحلة اللاحقة، بعد اللاحقة مباشرة حنشوف أول واحد كان حيوقع. وقع ولا لا؟ وقعت معه فاطمة من لبنان. فاطمة ومحمد من السعودية، اثنين بضربة واحدة، محمد من السعودية وفاطمة من لبنان. هي أول بنت وأول شاب. تقفز وبتوقع، فطوطة راحت. ونشوف ايه اللي هيجرى. الله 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 الله. عماد شومري وعماد اللي انا بص ده ادي شومري وادي عماد. هي 4. مين الخامس؟ ده اللي هنشوفه واللي هتقول لنا عليه الكاسحة في اللحظات اللي جاية. الخامس راح يكون من المودعين. ريتا من لبنان. والله ريتا من لبنان. ما نطت، نطي يا ريتا، المفروض تنطي. 5 ودعوا البطولة، وكل اللي معانا دول هيكملوا النهارده معانا في المسابقة. معنا 7 شباب رسميا، ما عاد عندنا ولا بنت في البطولة، والسبعة هيكملوا في المرحلتين الجايين. سعيد الحظ طبعا زي ما حضراتكم عارفين هينتقل إلى الوايب اوت زون مباشرة. طبعا اللي طلعوا ان محمد من السعوديه وفاطمه من لبنان والشمري وعماد، وايضا ريتا، بنتين و3 شباب. وصفينا مع 7 شباب. 7 شباب، موقف مثير، موقف والله خطير. الشباب شكلهم كلهم متدربين منيح. والله انا شايف ان الكاسحه كمان بتزيد سرعتها، وزي ما انتم عارفين بتذكر الساده المشاهدين ان الجزء اللي تحتاني ده بيبدا يطلع حبه بحبه، بيصعب على طبعا هذا في سبيل تسهيل الموضوع على المتسابقين. ايوه في سبيل التسهيل. وهنشوف ال7 شباب دول العظماء ال7، اسمح لي اطلق عليهم العظماء ال7. هيصل مين فيهم الى مرحله الوايب اوت زون مباشره دون ان يمر على مرحله الدوامه. كله بيقفز قفزات، في سهوله بالنط. حتى الان لم نرى صعوبه. نفسي اشوفك فوق يا مصطفى عشان تقول لي في سهوله بالنط. على نفس العمود يا باشا. لا يا حبيبي انا ما اطلعهاش ابدا. انا اقوم بدور الكاسحه لكن اقف انا على عمود ابدا. ادي السرعه بدات تزيد زي ما حضراتكم شايفين، زي ما حضراتكم سامعين. نعم هذا رضوان، صلى رضوان، هذا تبع الهيب هوب من المغرب. الله، هيب هوب من المغرب. الكلام جميل النهارده وهنشوف هيتحقق ولا مش هيتحقق. شوف في ثقة عالية بالنفس عند الشباب. والله زي الحصنة لما هنشوف واحد يسقط ولا لا. لازم حدا يسقط والا هننام بعدين. لا مش هننام، هتسرع اكتر. انا خايف تخش علينا يا مصطفى تخبطنا في دماغتنا يا ابني. يلا يا سويبر. السويبر بتطلع زي ما قلت لحضراتكم، لكن الشباب بتوعنا شباب عندي احساس في واحد راح يطير هلا. مين راح يطير؟ مين اللي راح يطيح؟ حيطيح ويطير. ادي واحد طار. حوري
احمد حوري من لبنان في الميه. ده حوري صار لكن سمكة جوري. هيخش على الدوامه، يعني هو مكمل معانا، وقع طبعاً. في الميه لكن يخش الدوامه. ودي واحد تاني. مين اللي والله وراه؟ نفد. برافو عليك. طويل. ضلينا مع 6 شباب. 6 شباب. ودي واحد بينا مع محمد من 5. البحرين، محمد من البحرين بيقع وقع. ابو الابتسامة الحلوة. بيفكرني كده باسماعيل ياسين في الاسطول، حاجه حلوه. في رضوان نط لوحده، ليش غريب؟ شربل نط لوحده ليه مش عارف. ما ترشحون. يبقى كده معانا 4 متنافسين، رعد من الاردن، خليفه من السعوديه، رضوان من المغرب، وجاد حتوم من لبنان. 4 شباب، واحد فيهم هيطلع للوايب اوت زون مباشره. طبعا البعض عم يحاول ينط مشان يختزل الجودة. دي واحد راح. لا والله متشبث. خليفه ما وقع خليفة، ورضوان نط وراه. لكن مرق فوق الكاسح لخليفة، معناته طلع من المسابقة. الآن طبعا هو بقيان للمرحلة القادمة، لكن الآن خرج من السويبر. يبقى 2، واحد فيهم اللي هيوصل جاد للزون. رعد. مين؟ رعد امجد. رعد الأردني يا أمجد. رعد الأردني. الله، رعد الاردني أجمل بيوصل. وقعة شفتها في حياتي. ايوه، ما دي بتاعت اللي انا قلت لك عليها قبل كده، وقعه الاسكالوب. إذا الفائز رعد الفارس من الأردن. ويلا يا نشامة. الله، طبعا هو فائز. بس بيعوم كروب. مبروك لرعد، ينتقل مباشرة إلى الوايب اوت زون. ما بعرف بالضبط كيف ضليت لاخر واحد، وبعرفش انا كثير مبسوط وكثير فخور اني وصلت لهي المرحله، وهارد لك للي طلعوا، وان شاء الله الكل نشوف على الوايب اوت زون شو بيصير معنا. ثانك يو. رعد فاز. مبروك لرعد. ألف مبروك لرعد وللأردن، انتقاله مباشرة إلى المرحلة الأخيرة اللي هي الوايب اوت. اما المرحله اللي جايه اللي هي الدوامه فهينتقل لها كل من رضوان، أيوة، ومعه شربل وخليفه، وأحمد ومحمد، وجاد. بنفكركم ان 3 منهم فقط هيروحوا الرعد في التحدي الاخير الوايب اوت زون، وفي منهم مجموعه هتقلش. نشوفكم. مجموعة إيه؟ هتقلش. انتم ما تقلشوش، خليكم معنا مع شاشة كل العرب مع برنامج وايب اوت، لكن حنروح لفاصل شوي صغيرون ورجعين. شويه ايه والنبي؟ شويه صغيرون وهنرجع لكم. ايه صغيرون دي؟ صغيرون أكلة. يعني لا، وصغيرون يا باشا، صغير يعني.